اهلا وسهلا، اهلا ومرحبا. مرحبا مليون. ليلة الرموز. مطمشين بس ما عندنا. انتم مطمشين ها؟ آه. اموركم طيبة، الاجهزة بعيد بعيد، امورها طيبة. طيب. الاشواط الاخيرة، الاشواط الاخيرة. انا الشوط الاخير مو بالحين ها؟ وش اللي مخليكم مبدرين في الجيه يعني؟ الساعة 1:30 الحين. الله يطول عماركم. نشوفك، نحن نشوفك الا جعل وانا لي الشرف بان التقيكم ان شاء الله في منصة الملوك. نبغي منصة الملوك نحن، منصة الجنادريه. ايه خير ياي الليلة ها؟ اتمنى. الشوط الاول. ان شاء الله. الرمز الكبير. في شيوخ ما حاجرهم ولا شيء. ها؟ في شيوخ. انت رايح العام؟ لا لا. لا، انت رايح العام ولا المفتوح؟ لانه لا، انت رايح المفتوح. انا شفت ادلة هنا بعد ثانية. امورك طيبة ان شاء الله؟ حسن. بس في مراسي وفي كذلك اسماء ثانية وفي عسى الله يوفقهم ان شاء الله. انت واثق ولا في؟ لا والله، بس نطالع نحن. تطالعون. الله يوفقك راعي دوشه، وفقك الله. اهم شيء ما في قلق وما في توتر. هذا ها؟ مشاركين وياهم، الباقي على الله. أطفالكم ان شاء الله الرمز والناموس هكذا هم. نعم، الكباتن، نعم، بأمسية استثناء. مرحبا. يلا حبيبي. الليلة ليلة الرموز. نعم. الليلة ليلة التحديات. نعم. ايه، الشوط الاول. طيب رمز. لا، ما عندي. انا اشجع طبعا. تشجع بس. نعم، انا مرشح. يقال بان عندك في العام. مرشح انا. علي الرفقة انك انت مرشح. لسه ان شاء الله. لا، الليلة اليوم الليلة الثاني. صحيح؟ لا والله. صحيح؟ لا والله. ها؟ اليوم الثاني، اليوم. اليوم الثاني ها؟ ان شاء الله بشيء. يعني في اللقايه ان شاء الله. ان شاء الله بشيء الله. في رموز اللقايه. ما يمكن، ما أدري. الليلة الرمز مع من؟ رمز الليلة المفتوح. طال عمرك مع عاطف عطية القرشي. عاطف عطية ابو عادل. نعم، ابو عادل. في المفتوح. نعم. معك الرئاسة ومعك. ان شاء الله هو الاول. الاول. بشاية الله وقوته. وكذلك العام. العام؟ ايه. العام طال عمرك هي صداويه. الكعبي ولا؟ لا، معي كعبي طال عمرك. بالحطاب. نعم. ها؟ نعم. هو الخطير. نعم. اشكرك في ذمتك. حياك الله. يا مرحبا ابو ناصر، اهلا وسهلا. شو مسوي في الناس؟ الله يطول عمرك. ماذا فعلت بالناس؟ ما سوينا. الليلة ما يتحدثون الا عن الكعبي. الله ها؟ كريم، الله كريم. ضويه؟ وش اللي اسمه هذا؟ شد انها إن ضويه شاء الله الليلة. ضويها الليلة. ها؟ بتضوي الرمز الليلة ها؟ ان شاء الله باذن الله. بتضوي المعترك الكبير الليلة ها؟ باذن الله، الله كريم. انا كلام ثلاث اسماء بمعنى اخر وكانك تقول لهم اكون او لا اكون الليلة. اسمين. ها، اسمين ها؟ اسمين. لكن مع ضوية. بحجم ثلاث اسماء صحيح؟ اتمنى. ها؟ اتمنى. بس الله كريم. ما بعدت مهمتها. ما قصرت. لا، ما قصرت. ما قصرت، عز الله ما قصرت، لكن احنا حريصين على الرمز. ولكن ضويه اتوقع انه هي بيكون عليها السيناريو بشكل عام يعني. والله ضويه كفو، ضويه جاية ثانية على رمز تبوك وثانيه على رمز الصياهد على مهابه، ومهابه في رصيدها رمزين كلهن كفو، كان الله عطى منهن اليوم. انت اشتريتها بعد الصياهد ضويه. نعم. من الاخ العزيز نايف صلاح. نايف صلاح، نعم. ايوه. مسي عليه بالخير. يستاهل. والليلة بترسل لها السلامات الليلة؟ ان شاء الله. ها؟ نتمنى. بس الليلة القوة الضاربة كلها معك. والله نتمنى يا ابو سيف ان اخذنا ما هو غريب على الشعار، لكن ما يحتاج. الشوط ما يستهان فيه. ملتهب الشوط. ملتهب. هنشهد. في حلال طال عمرك ما يستهان فيه، وشعارات ما يستهان فيها، وحنا للامانة اداء حلالنا اليوم وامس ما هو بالاداء المطلوب. ما هو بالاداء المطلوب، لكن الله يعيدنا في مات الرموز. لكن ما عليك السبوق على قولتهم. الله كريم، ان شاء الله ننتقل للخله وتروح. ايوه. إن شاء هذا الله. الكلام. إن شاء هذا الكلام، لان الوضع الليلة في اسماء مرعبة، في اسماء كانت مذخوره وحضروها فجاة. ندورهم. ها؟ ندورهم. تبحث عنهم. نعم. ها؟ ندورهم، ما يحلى الشوط الا كذا اصلا. ها؟ ما يحلى الشوط الا كذا. ومنجزين، واللي ينجز مثل انجازي واللي ينجز اكثر من انجازي، لكن يلا بالتوفيق اليوم ان شاء الله. الليلة بترسل السلامات الى الشحانيه. ان شاء الله نتمنى. ها؟ نتمنى، ما حضرنا الا سالين الله التوفيق ان شاء الله، الا احنا نفرح الميدان التحدي وجمهور الشعار كلهم. الله يوفق ان شاء الله. مرحبا وسهلا ابو ناصر براعي مذخوره. يلا حيه ولا تنزل، يا مرحبا ومسهلا، يلا حيه. الله يبقيك. الماضي المجيد والتليد. هل سيتكرر الليلة وسيجدد عهده؟ نقول ان شاء الله. ها؟ نقول ان شاء الله امشي بالخير ان شاء الله. ترشيحات على مذخوره. نقول ان شاء الله. ها؟ امشي بالخير. انا الكلام امشي بالخير. لان انا تصفحت في صفحات الماضي وحصلت هذا الشعار، وهذا الوجه الطيب موجود. أقول لك يعني لان الوضع نوعا ما امشي بالخير ان شاء الله. ما في قلق، ما في توتر. ان شاء الله. ها؟ الكعبي هذا الكعبي محضر ثنتين بعد، الكل محضر. طيبة، كل الرزق على الله، واللي الله بيوفقه بيسبق، واللي الله يرزقه بقبله بيسبق. بتفرح جمهورك الليلة؟ نقول ان شاء الله. ها؟ الله يفرحنا وياهم بالجنة والعلم الطيب ان شاء الله. الله يوفق ان شاء الله. مرحبا مرحبا ومسهلا ابو محمد، يلا حيه يا مرحبا. صديق الامس ولكن اليوم عدو من صافية. اوه عليك. الحمد لله، اللي له نصيب ياخذه. مراسي خطيرة. نعم، صاحبه رمز، ونحن عندنا شباب طيبات وباقي عندنا. حضرتوا ثلاث اسماء. نعم. هذه مطفيه اللي جاي ثاني صحيح؟ نعم. نعم. وش والله نتمل منهن خير ان شاء الله. ها؟ حشوان ما بيقصر، والسابق الله يعطيه. بتواصل الرئاسة باسعاد جماهيرها؟ باذن الله، نقول نحن باذن الله، نحن ما نسوي شيء الا بامر الله، والحشوان جاهزات ونتمنى من الله خير. لكن محضر الليل ابو محمد اكيد. شوف دائما يعني. شوف دائما مطية تركض ابو سيف، هذاك عاد ارزاق عند الله. المشكلة يوم مطية ما تركض ذيك الساعة عاد ما ترم لها. ولكن اذا ركضت انت بتكون راضي عنها. نعم اكيد اكيد. هنا الكلام. الميدان طال عمرك فيه ناس ولا تنزل منهم اهمية. نعم. لكن من اخطر اسم على الرئاسة الليلة؟ والله كلهم هجن النايفات وهجن. انطلق الشوط الاول، الرئيس عسى الله يوفقك يا ابو محمد، انطلق هذا الشوط الكبير. الشعار الرئاسي يدشن رموز مهرجان خادم الحرمين الشريفين بنسخته الثانية، كأس الحقائق الابكار مع الرئاسة وبقيادة هنم روشن. راموس. كأس الحقائق، كأس الحقائق، كأس خادم الحرمين الشريفين المفتوح المفتوح المفتوح. ناموس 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 بهذا الإنجاز الكبير. ناموس ناموس، الرياسة رياسة رياسة. هذا الرمز الكبير. لا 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 لا، تسويه الرئاسة شيء عجيب يا جماعة، شيء عجيب ومو بغريب على الرئاسة، على الشعار الأحمر الخطر الكبير، رياسي العلامة الكاملة، رمزين من أصل رمزين للرئاسة، وشعار الرئاسة أحمر خطر مر وعبر على رموز هذه الليلة. وبقيادة من؟ بقيادة الرجل المهيب الرهيب المرهب القعدان، رمز القعدان المفتوح، رياسي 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 رياسي، كبير خطير. هذا الشعار، هذا الشعار المميز. ناموس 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 ناموس. مساء الخير يا ابو سيف، وجهك ابيض. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، توفيق من الله. الى مطلع. الحمد لله الحمد لله، مطلع والله امس سابق طول عمرك في الصياهد الحمد لله، واليوم يكرر اسمه الرمز الثاني، ونهدي طول عمرك الناموس للمقام السامي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد رئيس الدولة، والشيخ منصور بن زايد، ومعالي سلطان بن حمدان، وشعب الامارات كافة. الحمد لله. يستاهلون بيض الله وجهكم. ناموس ابو راشد، ناموس على الانجاز الكبير. اللهم لك الحمد. الحمد لله، هذا توفيق من الله. بالله عادة الله ما يخليها ما يخليها. ناموس ناموس ناموس، بيض الله وجهكم، بيض الله وجهكم. ناموس ناموس وعمر ناموس، بيض الله وجهكم. وش الابداعات هذه؟ وش اللمسات الابداعية؟ الرئاسة مو غريبة عليها. كفو في ذمتك. غريبة عليها؟ لا والله غريبة. غريبة عليها. غريبة من العادة ياخذها ابويا. سلام يا الله. بس يعني كان في سيناريو صعب الليلة. لا والله. ولا قلنا لكم بن قناص هذا خطير. بن قناص هذا بدا من شهر 12. ها؟ بدا من شهر 12 والليلة يقتنص هذا الرمز الكبير. معراض، نعم معراض لمحمد بن حزمي بن قناص العامري، والسلامات الى الامارات. ناموس بن حزمي ناموس. العام، شوط العام، كأس الحقائق العام، كأس الحقائق العام. هنا التنافس الكبير، هنا التنافس الكبير. بالحزمي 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 بالقناص بالقناص بالقناص. اقتنص هذا الرمز الكبير، اقتنص هذا الرمز الكبير، اقتنص هذا الرمز الكبير نامو حمودة. كذلك يختتم رموز هذه الأمسية الكبيرة رباعية إماراتية من ها هنا ناموس بن كأس القعدان، كأس القعدان، الحقائق الحقائق. بن حمودة بن حمودة بن حمودة يرسل السلامات، يرسل السلامات، يرسل السلامات، يرسل السلامات هنا إلى الإمارات. ناموس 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 بهذا ناموس، ناموس على الإنجاز الكبير وناموس على الإبداع، ومن العادة ما يخليها راعي وميس وراعي إنجازات ما يحتاج. الحمد لله الحمد لله، توفيق من الله هذا يا ابو سيف. الشعار هذا ولد كبيرة، الحمد لله، ولد في قلب المنصات. الله يرحم الوالد، مسسنا على الرموز وعلى السبق وعلى السيوف، ما يحتاج. ونحن ان شاء الله نحاول نكون نفس انا اقول لك يعني هذا الشعار له ماضي وحاضر. نعم. بس وان شاء الله المستقبل باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله. القعود هذا وش علومه؟ علومه طيبة والله. يركض في الميادين الفرعية وما نكضه يعني، وعقب جته وعكات صحية القعود، فحصه مكان مو زين. والحمد لله تو تعدل وركضنا اليوم. ما دخل في مهرجان قبل؟ لا لا ما دخل في المهرجانات اللي بداية الموسم. ها ما مدخول. تبغونها مثل الليلة هذه. نعم. والعم فري بعد موقفنا من التسعيره. ايه نعم. ابو خليفة هو موصلني عليه قال لا تركض في التسعيره. ابو خليفة هو اللي اعطاكم. نعم شخصيا هو موصلني عليه قال لا تركض في التسعيره. لانه يمكن شايف في شايف. نعم. ما يحتاج. اليوم اكدت بان اخته من امه وابوه جت ثاني على الرمز في المؤسسة من ايام. اخته من امه وابوه عند من؟ عندي. السلام. نعم. الله عليك. في الحقائق بعد. نعم في الحقائق، كاس الحقائق الانتاج. في ذمتي. نعم. اي نعم نعم. الشوط هذا شوط تاريخي. نعم صادق. نعم. لكن والليلة القعود هذا عوض عن اخته. ايوه. نعم. بس شوط صعب كان صعب. قعدان مرشحة والله. نعم في قعدان قوية الصراحة. قعدان كلها ماخذ رموز. ماخذ. نعم. بس انت يعني لما دخلت الشوط متيقن بان والله القعود اعطاني مؤشرات طيبة الصراحة. مفحمينه في المرموم، معلقينه ويجيب ايام خيالية كان. متيقنين ان بيكون ان شاء الله اذا هو صاحي وبخير انه ما ينسبق. ما بتاتا. نعم قعود ما شاء الله. في حل. هو ايش سالته وش ابوه؟ سياف القوده. سياف القوده. وامه؟ نعم. امه بنت شاهين الكليدي. من الانتاج العزيز هذا. امه جاية ثاني على الرمز. امه شرايه 1.5 مليون. امه مشرايه 1.5 مليون. الاحساس البيت. نعم. هذا البيت جاي ثاني على الرمز، ماخذ يمكن 7 سيارات. رمز وكاس خادم الحرب، هذا الكأس الكبير اللي الكل مستهدفه، وش يعني لكم؟ هذا والله شرف. نعم. ونرقى منصة الملوك. اوه منصة الملوك هذه. نعم يلا. الليلة فيها ارتقاء منصة الملوك. ان شاء الله. حلم الجميع. نعم. حققتها انت. الحمد لله. وتستاهل. الحمد لله توفيق من وش تقول لجمهورك، جمهور الشعار؟ ان شاء الله القادم افضل ان شاء الله. يا بيض الله وجهكم. خير. بيض الله وجهكم على الانجاز الكبير وعلى الابداع. الحمد لله على توفيق الله. الصراحة وش الابداعات هذه، وش اللمسات الابداعية؟ والله هذا سبوق سابقه امس عندنا في دبي، ولا قد ركضناها في التسعيرات غير اليوم بعدينها في التسعيرات. ما قد ركضتوها في التسعيرات بتاتا. التسعيره اليوم اول مركز تظهر في المهرجان. ولا مهرجان عادة. ولا ما الا هذا اول مهرجان. اول مهرجان تركضها المهرجان. وش سلالته البكرة؟ ابوها من عيال ابوها بعيره خراب اخبرك. لا لا ابوها خراب اخبر ابوها مغطايه. لا مغطايه مغطايه ما في شيء مغطايه الحين بعد الرمز هذا ما في شيء يغطى. ما في شيء يغطى.